مساء الخير عليكم. انا ام جوجو هعمل لكم النهارده قلقاس بالشوربه. قطعت معظمنا، خليت 2 علشان اقطعهم معاكم. نقطعه كده. انا جبته وقشرته وما غسلتوش عشان خاطر الفوائد اللي فيه ما تروحش منه. في كل فوائد. زمان كنا بنغسله ونفضل نغسل فيه ونضيع القيمه بتاعته. دلوقتي ما بيتغسلش القلقاس عشان القيمه بتاعته ما تروحش منه. قطعيه صغير كده على قد اللقمه، مش كبير. اول تعمليه صوابع كده زي البطاطس، بعد كده تنزلي عليه مكعبات. انا قطعت معظمه، خليت 2 قلت اعملهم معاكم. معايا كمان توم هطش بيه بعد ما اسلق، بعد ما هوريكم هعمل فيه ايه القلقاس. غليت الشوربه بتاعت اللحمه وهرمي فيها القلقاس بتاعي، وهسيبه لما يستوي. لما يستوي هرجع لكم. القلقاس استوى، بصي شايفه استوى. اول ما يستوي كده تقومي حاطه عليه الكزبره الخضراء بتاعتك، شويه كزبره كتار، حزمتين كزبره، وتقلبيه كده خلاص وتشيليه من على النار. شلت القلقاس من على النار، واول ما حطيت له الكزبره الخضراء عشان ما تسودش، تفضل بجمالها وقيمتها الغذائيه وحلاوتها. ننزل هنا بالتومه، حطينا هنا معلقتين سمنه بلدي، ننزل بالتومه ونقلب. نحط على التومه شويه كزبره ناشفه، نحمر الكزبره مع الثوم. كزبره ناشفه، لكن الخضره حطيتها هنا في الحله. لا حمرتها ولا عملت ولا عرضتها اساسا للنار عشان تفضل بجمالها وطعمها الحلو. حمرنا التومه، ادينا لها تحميره حلوه. هننزل عليها هننزل على القلقاس بتاعنا ونقلبه. وننزل هنا شويه تاخد الطعم الحلو. طبعا الريحه طلعت وما اقولكمش على ريحتها وجمالها. وكده انا خلصت القلقاس، هغرف واوريكم الطبق.
واستوى يا حبايبي القلقاس. طلبت لكم قلقاس ورز، عامله لفت كمان. بالهنا والشفا.